دونك صافي دابا درنا لابليكاسيون ديال لو تيوريم. بقات لينا أهم خطوة في هاد لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل هما لي فالور إكزاكت ديال هاد لي كويفيسيون أ بي سي دي أو. شنو كيساوي أ بي سي دي أو بالضبط؟ ألوغ نبداو بالحالة الأولى، لو كا لو بلو سامبل. أسهل حالة هي فاش تيكون عندي تو لي بول سون سامبل. دونك ماشي فحال هاد الحالة اللي عندي هنا، هنا عندي دي بول مولتيبل، بحال هنا راه ان بول تريبل. دونك غناخدو هنا الحالة الساهلة فاش كيكونو لي بول كاملين سامبل، فحال هاد دو وفحال تخوا في هاد لو كا، في لو ديرنيي كا لي شفنا. دونك غادي ناخدو لا فراكسيون راسيونيل اف دو اكس. دونك غادي ناخدو اف دو اكس وغادي نفرقوها لا بارتي اونتيير بلوس اون اوتر فراكسيون راسيونيل. يلاه لاحظتو هنايا فاش كنديرو لا ديفيزيون اوكليديان و تنلقاو لا بارتي اونتيير، تتبقى عندنا اون اوتر فراكسيون راسيونيل غنسميها مثلا اف ايطوال. هاد اف ايطوال هادي صافي مبقاتش عندها اون بارتي اونتيير، لأنه دائما هاد اف ايطوال غادي نلاحظو بلي الدوغري ديال المقام كبر من ديال البسط دائما. إذن اف دو اكس فرقناها لا بارتي اونتيير او بلوس اون اوتر فراكسيون راسيونيل اف ايطوال. دونك او بلوس اف ايطوال. هاد اف ايطوال هادي غادي ناخدوها في هاد الشكل هذا، على شكل ا دو اكس، ان بولينوم ا دو اكس سور غادي ناخدو اكس موان الفا ان فوا اكس موان الفا دو حتى لاكس موان الفا ان. دونك لاحظو بلي لي بول كاملين سون سامبل. إذن شنو غتساوي اف دو اكس؟ غتساوي لا بارتي اونتيير او بلوس اف ايطوال دابخي لو تhéorème de la décomposition. شنو غتكون عندي؟ غتكون عندي دونك ان كويفيسيون سور اكس موان الفا ان تسميه مثلا ا ان بلوس، دونك سالينا من الغاسين الأولى حيت اون غاسين سامبل، مغاديش نزيد اكس موان الفا ان على بويسونس دو و نزيد اكس موان الفا ان على بويسونس تخوا، كنوقف هنا. يعني غندوز دابا لا دوزيام غاسين اللي هي الفا دو. دونك تبقى عندي ا دو سور اكس موان الفا دو. نعاودو نفس الحاجة بالنسبة لي غاسين كاملين حتى نوصلو لا ديرنيير غاسين اللي هي الفا ان. دونك تسمي مثلا ا ان على اكس موان الفا ان افيك ا ان ا دو جوسكا ا ان هادو دي كومبلكس. السؤال دابا شنو كتساوي ا ان ا دو جوسكا ا ان؟ الوغ لاحظو معايا شنو غادي ندير. غادي ناخدو هادي راه هي اف ايطوال ياك، هادي هي اف ايطوال دو اكس. غادي ناخدو اف ايطوال دو اكس وغادي نضربوها في اكس موان الفا ا، يعني نبداو مثلا بالفا ا اولا بأ ان نقلبو على شنو تيساوي ا. دونك اكس موان الفا ا فوا اف ايطوال دو اكس. اشنو كتساوي هادي؟ عندنا جوج لي زيكسبرسيون ديال اف ايطوال، الأولى هي هادي اللي عندي هنايا، والثانية اللي قلبت عليها من لو تhéorème de la décomposition en éléments simples. نبداو بالأولى ولا نبداو بالثانية. غتبقى عندي ا ان سور اكس موان الفا ان فوا اكس موان الفا ان غادي نختزلو غتبقى ا ان بلوس ا دو فوا اكس موان الفا ان على اكس موان الفا دو بلوس ا تخوا فوا اكس موان الفا ان على اكس موان الفا تخوا. غنعاودو نفس القضية، يعني غادي نبقاو نضربو في اكس موان الفا ان حتى لآخر حاجة اللي هي ا ان فوا اكس موان الفا ان سور اكس موان الفا ان. هاد اكس موان الفا ان فوا اف ايطوال دو اكس غادي نحسبوها فاش كيكون اكس كيساوي الفا ان. دونك شوف معايا كيفاش غادي نكتبها. اكس موان الفا ان فوا اف ايطوال دو اكس افيك اكس ايكالا الفا ان. يعني غادي ناخد هاد ليكسبرسيون هادي وغادي نعوض فيها اكس بالفا ان. شنو غتبقى عندي؟ أول حاجة هي ا ان بلوس ا دو
إكس موان ألفا أ اللي عندي هنا في البسط إلا عوضت إكس بألفا أ، ألفا أ موان ألفا أ هي زيرو، دونك هادي تعطيني زيرو. هادي حتى هي فيها إكس موان ألفا أ، إلا عوضنا بألفا أ تبقى زيرو، دونك بالنسبة لهادو اللي بقاو ليا كاملين يبقاو عندي غير لي زيرو. دونك شنو يبقى عندي في الآخر؟ تبقى عندي أ واحد. دونك هادي أول نتيجة، أنه أ أ كتساوي إكس موان ألفا أ فوا إف إيطوال دو إكس أفيك إكس إيكال ألفا أ. غادي نعاودو نحسبو هاد القضية هادي، ولكن هاد المرة من ليكسبرسيون الأولى ديال إف إيطوال. ألوغ إكس موان ألفا أ فوا إف إيطوال دو إكس هادي أشنو كتساوي؟ غادي ناخدو هاد ليكسبرسيون هادي، غادي نضربوها في إكس موان ألفا أ، غيبقى هاد الاختزال هذا، غتبقى عندي غير أ دو إكس على إكس موان ألفا أ غتمشي تبقى إكس موان ألفا دو فوا إكس موان ألفا تخوا حتى لإكس موان ألفا أن. ألوغ إلا عوضنا إكس بألفا أ، إكس بألفا أ شنو غيبقى عندي؟ تبقى عندي أ دو ألفا أ سور ألفا أ موان ألفا دو فوا ألفا أ موان ألفا تخوا حتى الألفا أ حتى الألفا أ موان ألفا أن. دونك أ كتساوي هاد ليكسبرسيون هادي. بطبيعة الحال نتوما مغاديش تحفظو هاد ليكسبرسيون هادي، ولكن غادي تعقلو لا ميثود اللي هي أننا كنضربو في إكس موان ألفا أ لي دو زيكسبرسيون ديال إف إيطوال. هادي نفس القضية، يعني إلا بغينا نحدو أ دو و نحدو أ تخوا حتى الأ أن نفس القضية. يعني هنا مثلا باش نحدد أ حسبنا إكس موان ألفا أ فوا إف إيطوال، دونك باش نحسب أ خدينا إف إيطوال و ضربناها في إكس موان ألفا أ. باش نحسب أ دو غادي ناخد إف إيطوال و غادي نضربها في إكس موان ألفا دو. نفس الحاجة بالنسبة لألفا تخوا ولا الأ تخوا أ كاتر حتى الأ إن. ألوغ باش نفهمو مزيان هاد القضية غادي ناخدو ان إكزومبل. Donc, prenons la fraction rationnelle f de x égale à x2 plus 2x plus 5 sur x2 moins 3x plus 2. دونك تلاحظو بلي لو دوغري ديال البسط كيساوي لو دوغري ديال المقام. دونك هنا غادي خاصني نقلب على لا بارتي اونتيغ، يعني أول حاجة لا ديفيزيون أوكليديان. Donc la division euclidienne de x2 plus 2x plus 5 divisé par x2 moins 3x plus 2. Donc, je vais vous dire 1, donc 1 fois x carré est moins x carré, 1 fois moins 3x plus 3x, 1 fois 2 moins 2. دونك غتبقى عندي 5 إكس 5 ناقص جوج زائد 3. غادي نجي نعوض هنايا، غتبقى عندي غادي نعوضو x2 plus 2x plus 5 فوا x carré moins 3x plus 2 fois 1 plus le reste اللي هو 5x زائد 3 هادشي كامل مقسوم على x2 moins 3x plus 2. ألوغ إلا فرقنا هادشي هذا، فرقو البسط على المقام، تبقى عندي 1 زائد 5x زائد 3 على x على بويسونس 2 موان 3x بلس 2. يعني هادي هي لا بارتي اونتيغ او، و هادي هي لا فراكسيون راسيونيل اف إيطوال. هنا خاصنا نجيو لو دينوميناتور ونعملوه. هنا عندنا ان بولينوم دو دوغري 2 دونك الدلتا. إلا درتو الدلتا هنا غتعطيكم 1 بلس 5x زائد 3 على x ناقص 1 في x ناقص جوج. دونك ديرو الدلتا تلقاو بلي لي سوليوشن هما 1 و 2. دونك صافي لقينا لا فورم لي كنحتاجوها باش يمكن ليا دابا نطبق لو تhéorème de la décomposition en éléments simples. دونك il existe هنا عندنا جوج لي بول ياك، دونك غادي ناخدو جوج لي سكالير ولا جوج لي كويفيسيون نسميهم مثلا الفا و بيتا ولا او بي اللي بغينا. دونك il existe الفا و بيتا دو ريال دو كومبلكس. حنا كنديرو لا ديكومبوزيسيون في سي دو اكس، دونك غادي ناخدهم دي كومبلكس الفا و بيتا دو كومبلكس تيل كو اف
نديرو اف ايطوال، نخدمو اف ايطوال ومن بعد نرجعو لاف. دونك اف ايطوال هادي يعني نسميها، قلنا سميناها اف ايطوال. دونك اف ايطوال دو اكس شنو كتساوي؟ لو بروميي كويفيسيون لي هو الفا على اكس ناقص واحد بلوس لو دوزيام كويفيسيون لي هو بيتا على اكس ناقص جوج. خاصني دابا الفا وخاصني بيتا. الوغ نبداو بالفا. غادي ناخد لو بولينوم دو دوغري ا لي تحت من الفا لي هو اكس موان زا، غادي نضربو في اف ايطوال دو اكس. شنو غادي يعطيني؟ الفا في اكس موان زا على اكس موان زا هي الفا بلوس بيتا في اكس موان زا على اكس موان دو. دونك اكس موان زا كان ليا نديرها من الأول، هادشي هذا لوغسكو اكس تيكال ا، لوغسكو اكس تيكال ا يعني غادي نجي لهاد ليكسبرسيون هادي نعوض فيها اكس بواحد، تبقى ليا الفا زائد بيتا في واحد ناقص واحد هي زيرو. دونك تبقى عندي الفا. ناخد مرة أخرى هاد اكس موان زا فوق اف ايطوال دو اكس، ولكن هاد المرة من هاد ليكسبرسيون ديال اف ايطوال اللي هي 5 اكس زائد 3 في اكس ناقص واحد على اكس ناقص واحد، يعني غيكون داك الاختزال ديال اكس ناقص واحد تبقى عندي على اكس ناقص جوج. دونك هادشي هذا افيك اكس ايكال ا، يعني غادي نجي لهاد ليكسبرسيون هادا ونعوضو اكس بواحد، تبقى عندي 5 زائد 3 على واحد ناقص جوج هي ناقص واحد. دونك 5 زائد 3 هي 8 ناقص 8. إذا لقينا الفا. بيتا بنفس الطريقة غادي ناخدو اكس موان دو هاد المرة، حيت غنمشي نشوف بيتا شنو كاين تحت منو في المقام، كاين اكس ناقص جوج. دونك اكس ناقص جوج غادي نضربها في اف ايطوال دو اكس افيك اكس ايكال دو، اكس ايكال دو دائما. شنو تعطيني؟ تعطيني بيتا. يعني بنفس الطريقة كيف ما درنا هنايا غادي نلقاو بلي كتعطيني بيتا. يمكن لي نكتب لهم هادي اللي بغيت نكتبها ماشي مشكل. ومن جهة أخرى شنو كتساوي؟ إكس موان دو فوا اف ايطوال دو إكس إكس إيكال دو، هادي كتساوي غادي نجي لهاد ليكسبرسيون هادي غتمشي إكس موان دو مع إكس موان دو غتبقى 5 إكس زائد 3، 5 إكس زائد 3 على إكس ناقص واحد، إكس إيكال دو. دونك ناخدو هادشي هادا ونعوضو فيه إكس بجوج. 5 في جوج هي 10، 10 زائد جوج هي 10 زائد 3 هي 13، 13 على جوج ناقص واحد، 13 على واحد اللي هي 13. دونك اف دو اكس كتساوي لا بارتي اونتيغ منساهاش هي واحد بلوس اف ايطوال. اف ايطوال ديجا درنا لها لا ديكومبوزيسيون ولقينا شنو كتساوي الفا ولقينا شنو كتساوي بيتا. نعوضو الفا بناقص 8، دونك ناقص 8 على اكس ناقص واحد، وبيتا هي 13 دونك زائد 13 على اكس ناقص جوج. باش نتأكد بلي هادشي اللي عندي صحيح يمكن ليا ناخد هاد ليكسبرسيون هادي ونوحد المقامات. خاصني نطيح في اف دو اكس، اولا يمكن ليا نشوف غير اف ايطوال، يعني ناخد غير هادي نوحد ليها المقامات ونشوف واش غادي نلقى 5 اكس زائد 3 على اكس ناقص واحد في اكس ناقص جوج. كاينة اون دوزيام ميثود اللي حتى هي صراحة لينا في هاد لو كا، فاش يعني لو كا دي بول سامبل. اون دوزيام ميثود إلا عندي اون بارتي بولير بهاد الشكل ألفا على إكس موان أ، عندنا بعدا إف بريم كتكتب على شكل بي بريم ولا بي إيطوال على كيو إيطوال. بحال مثلا هادي إف إيطوال اون فراكسيون راسيونيل، هادي غنسميها بي إيطوال وهادي غادي نسميها كيو إيطوال. ألوغ شنو كيساوي ألفا؟ قلنا ألفا كيساوي يعني من الطريقة الأولى هو إكس موان أ فوا إف إيطوال دو إكس افيك إكس إيكال أ. هادي الطريقة الأولى اللي شفنا. الطريقة الثانية هادي كتساوي بي إيطوال دو أ على كيو بريم ولا كيو إيطوال بريم دو أ. بي إيطوال دو أ على كيو بريم إيطوال دو أ، يعني هادي لا ديريفي ديال كيو بريم.
ديال كيو إيطوال. مثلا نشوفو بالنسبة لألفا مثلا، باش يمكن لينا نحسبو لا ديريفي ديال اف ديال كيو إيطوال، ناخدو هادي لي ممعملاش. ألوغ نعاود نكتب اف إيطوال هي 5 إكس زائد 3 على إكس على بويسونس 2 موان 3 إكس بلوس 2. ألوغ نبداو بألفا. لاحظو بلي ألفا هو لو بول ولا هو لو كوفيسيون أسوسيي أو بول أن. دونك ألفا شنو كيساوي؟ كيساوي بي إيطوال دو أن، هذا هو لو بول أسوسيي، على كيو إيطوال بريم دو أن. هادي راه هي بي إيطوال و هادي هي كيو إيطوال. دونك بي إيطوال دو أن هي 5 زائد 3 هي 8 على، نحسبو كيو إيطوال أولا كيو بريم عاد نعوضو. دونك تبقى نخلي 5 إكس زائد 3 على كيو إيطوال بريم، غادي ناخدو الاشتقاق ديال هادي هي 2 إكس موان 3. دونك هادشي هذا بوغ إكس إيكال أن. إذن بي إيطوال دو أن على كيو إيطوال بريم دو أن هي بي إيطوال على كيو بريم على كيو إيطوال بريم افيك إكس إيكال أن، راه لا ميم شوز. دونك نعوض دابا، تبقى عندي 5 زائد 3 هي 8 على 2 ناقص 3 هي ناقص 1 هي ناقص 8. دونك فعلا هادشي لي كان عندنا ألفا كيساوي ناقص 8. دونك هادي اون دوزيام ميثود. غير هو في الغالب تنستعملو لا بروميير ميثود على حساب الأستاذ، يعني الأستاذ يستعمل هاد لا ميثود هادي يقبل ليكم هاد لا ميثود تستعملوها. مثلا في ان كونكور ماشي مهم، في ان كونكور ممكن تستعمل هادي ساهلة. ألوغ ندوزو دابا لو دوزيام كا. إلا عندي دي بول مولتيبل. ألوغ فاش كيكون عندي دي بول مولتيبل معنديش اون ميثود لي كنتبعها يعني 100% غادي نجاوب، خصني نبقى نتعامل مع كل بول بوحدو باش في اللخر نلقى لي كوفيسيون كاملين. فقط كملاحظة، هاد لا ميثود لي استعملناها في الأول ماشي صالحة غير بالنسبة لي بول سامبل فقط، يعني فاش يكونو لي بول كاملين سامبل، صالحة بوغ لي بول سامبل واخا تكون هاديك لا فراكسيون راسيونيل عندها دي بول مولتيبل. يعني عندنا ان بول سامبل فهاديك لا فراكسيون غنستعمل هاد لا ميثود الأولى، غادي نلقى لو كوفيسيون اسوسيي ديال هداك لو بول، من بعد كندوز لي بول مولتيبل. دائما انا في الخدمة ديالي تنبدا بلي بول سامبل هما الأولين ومن بعد كندوز لي بول مولتيبل. غادي ناخدو ان اكزومبل، ناخدو مثلا اف دو اكس égale 1 sur x moins 2 fois x moins 1 à la puissance 2. خدينا يعني مكايناش لا بارتي اونتيير، ديجا لو نيميراتور الدوغري ديالو هو 0، المقام الدوغري ديالو هو 3، دونك معنيش لا بارتي اونتيير اولا لا بارتي اونتيير نول. وديجا معمل يعني المقام معمل المقاد، يعني غنطبق مباشرة. حنا بالنسبة لينا نتخطاو دوك الخطوات وندوزو كيفاش كنقلبو على لي كوفيسيون. الوغ دابخي لو تhéorème de la décomposition en éléments simples، شنو غتبقى عندي؟ شنو كتساوي اف دو اكس؟ كتساوي ان ريال الفا ولا ان سكالير الفا على اكس موان 2، سالينا من لا غاسين الأولى هي اون غاسين سامبل ولا ان بول سامبل، ندوزو لو دوزيام بول لي هو ان، هذا ان بول مولتيبل ان بول دوبل، يعني غادي يكون عندي sur x moins 1 plus un autre sur x moins 1 à la puissance 2. ناخدو هنا مثلا بيتا وهنا غاما ولا ا بي سي. انا غادي نبدا بلو بول سامبل اللي هو الفا، هذا ساهل. دونك الفا شنو كيساوي؟ قلنا كيساوي اف دو اكس فوا اكس موان 2 افيك اكس ايكال 2. اذا من جهه اخرى كتساوي f de x fois x moins 2 هي 1 sur x moins 1 la puissance 2 x égale 2. أو نعاودو x بجوج تبقى عندي واحد على جوج ناقص واحد هي واحد، دونك واحد على واحد دونك واحد، دونك ألفا إيكال 1. ألوغ هذا ان بول سامبل، معندناش ان اوتر بول سامبل، سينون نكملو لي بول سامبل هما الأولين عاد كندوزو لي بول مولتيبل. دابا عندنا ان بول دوبل اللي هو 1، عندنا بيتا وعندنا غاما، بجوج بيهم سون دي كويفيسيون اسوسيي لهاد لو ميم بول لي هو. انا كنبدا
بلو بول اللي عندو أكبر دوغري، غادي نبداو بغاما. هو الأول، حيت إلا بدينا ببيتا غادي يوقع واحد المشكل. إلا بغينا نبداو ببيتا غادي ناخدو اف دو إكس نضربوها في إكس ناقص واحد. شوفو معايا باش نعرفو علاش ميمكنش لينا نبداو ببيتا. إكس ناقص واحد في اف دو إكس، شنو كتساوي هادي؟ تبقى عندي إكس ناقص واحد على إكس ناقص جوج فوا ألفا بلوس بيتا في إكس ناقص واحد على إكس ناقص واحد تبقى بيتا بلوس غاما في إكس ناقص واحد على إكس ناقص واحد أس اثنان. يبقى واحد الاختزال تبقى غاما على إكس ناقص واحد. أنا باش يمكن ليا نحدد بيتا غادي نعوضو إكس بواحد في هادي. إلا عوضنا إكس بواحد يبقى لينا واحد المشكل، هادي غتمشي يبقى لينا المشكل هنا تبقى ليا غاما على زيرو. دونك هاد لا ميثود هادي مصالحش. إذا عقلو لهاد القضية هادي، كنبداو بلو بول ولا بلو كوفيسيون اللي عندو اللي تحت منو كاينة أكبر دوغري اللي هو غاما في هاد الحالة. ألوغ باش ندير غاما يعني نفس لا ميثود اللي شفناها بوغ لي بول سامبل. غادي ناخدو اف دو إكس وغادي نضربوها في إكس موان زان على بويسونس دو. غاما كاينة تحت منا إكس موان زان على بويسونس دو. شنو كتساوي هادي؟ تبقى ألفا في إكس موان زان على بويسونس دو على إكس موان دو بلوس بيتا فوا إكس موان زان على بويسونس دو على إكس موان زان بلوس غاما. هادي غتبقى عندي إكس موان زان في اللخر، هداك الاختزال وغتبقى إكس موان زان. ألوغ إلا عوضنا إكس بواحد دائما كنعوضو إكس بلا غاسين ديال هاد لو بولينوم اللي ضربنا فيه. إلا عوضنا إكس بواحد هنا شنو يبقى عندي؟ هنا زيرو، من هادي يبقى زيرو حيت عندي هنا إكس موان زان واحد ناقص واحد هي زيرو، في الثانية بيتا في واحد ناقص واحد هي زيرو بلوس غاما، دونك تبقى عندي غاما. دابا ندوزو نستعملو ليكسبرسيون لاخرى، نستعملو دابا هادي من جهة أخرى. دونك غاما كتساوي إكس موان زان أو كاري فوا إف دو إكس، إكس إيكال أن كتساوي. غادي نجي لهاد ليكسبرسيون ديال إف ونضربها في إكس موان زان على بويسونس دو. شنو يبقى؟ يبقى ليا هاد الاختزال تبقى واحد على إكس ناقص جوج، إكس إيكال أن. دونك نعوضو إكس بواحد تبقى واحد على واحد ناقص جوج هي ناقص واحد. دونك لقينا شنو كيساوي ألفا وشنو كيساوي غاما. بقى لينا بيتا دابا. فاش تيبقى لينا ان سول كويفيسيون هنا عندي جوج ديال الطرق، سوا نعوض بقيمة، نعوض إكس بشي حاجة كيف ما بغيت تكون. نجربو هاد القضية، نعوضو إكس بقيمة ما تكونش ان بول، ما نعوض لا بجوج لا بواحد، نعوضو بالزيرو مثلا. حيت لا عوضنا بان بول غيكون عندي زيرو في المقام، عندنا نعوضو بزيرو بتلاتة باش ما بغينا. نعوضو مثلا بزيرو، شنو يبقى عندي؟ تبقى عندي اف دو زيرو كتساوي من هادي، تبقى عندي اف دو زيرو كتساوي ألفا على زيرو ناقص جوج زائد بيتا على زيرو ناقص واحد زائد غاما على زيرو ناقص واحد أو كاري اللي هي واحد. دونك تبقى عندي ألفا راه لقيناه هو واحد، دونك تبقى ناقص واحد على جوج، بيتا معندناش دونك ناقص بيتا، و غاما كيساوي ناقص واحد ناقص غاما. غاما راه لقيناه هو ناقص واحد قلنا، دونك تبقى عندي ناقص واحد. دونك اف دو زيرو فيها بيتا اللي هو المجهول اللي كنقلب عليه. غادي نعاود نحسب اف دو زيرو ولكن هاد المرة من هادي ليكسبرسيون الأولى. لاحظوا بلي دائما تنبقاو نستعملو ليكسبرسيون الأولى ديال اف دو إكس ولا ديال اف إيطوال دو إكس، وهاد ليكسبرسيون اللي حصلنا عليها من لو تيوغيم دو لا ديكومبوزيسيون اون إليمون سامبل كنستعملوهم بجوج. غادي نعاود نحسب اف دو زيرو
من هاد ليكسبرسيون الأولى تبقى عندي دونك واحد على زيرو ناقص جوج في زيرو ناقص واحد، دونك واحد على جوج، واحد على ناقص جوج، واحد على ناقص جوج لي هي ناقص واحد على جوج. دونك عندي معادلة هنا لي فيها بيتا هو المجهول، نكتبوها هنايا كتساوي موان زان دومي، اختزلو ناقص واحد على جوج مع ناقص واحد على جوج تبقى عندي بيتا كيساوي ناقص واحد. دونك لقينا ألفا بيتا غاما، صافي دابا لقينا لا ديكومبوزيسيون دو اف دو اكس تيغالا ألفا لي هي 1 sur x moins 2 plus bêta هي moins 1, donc moins 1 sur x moins 1 et gamma هي moins 1 sur x moins 1 à la puissance 2. إلا كان عندي الوقت مازال عندي الوقت يمكن ليا نتأكد، غادي نوحد المقام ديال هادشي هذا ونشوف واش غادي نطيحو في ليكسبرسيون ديالنا الأولى اللي هي اف دو اكس إيكالا واحد على إكس موان دو في إكس موان زان لبويسونس دو، باش نكون متأكد أن داكشي عندي هو هداك. فهاد القضية هادي فاش كيبقى ليا ان سول كوفيسيون و كنبغي نحدد القيمة ديالو، سوا نديرو هاد لا ميثود اللي خدمنا بها في الأول، يعني عوضنا إكس بواحد القيمة مثلا بالزيرو. كاين طريقة تانية هي أنني ناخد لا فراكسيون اف دو إكس ولا اف إيطوال دو إكس و غادي نضربها في إكس، دونك شنو يبقى عندي؟ ناخدو ليكسبرسيون التانية اللي فيها ألفا بيتا غاما، تبقى عندي ألفا فوا إكس، ألفا فوا إكس على إكس موان دو بلوس بيتا فوا إكس على إكس موان زان بلوس غاما فوا إكس على إكس موان زان على بويسونس دو. وغادي ناخدو افيك إكس إيكال à l'infini ولا إكس تون فيغ بلوس لانفيني، إكس تون فيغ بلوس لانفيني. شنو يبقى عندي؟ يعني غادي نحسبو لا ليميت ديال هادشي هذا لوسكو إكس تون فيغ بلوس لانفيني. دونك عندنا دي فراكسيون، كيفاش كنحسبو لي ليميت ديال لي فراكسيون؟ أكبر درجة على أكبر درجة. هنا شنو يبقى عندي؟ ألفا إكس على إكس اللي هي ألفا بلوس في الثانية عندنا بيتا إكس على إكس اللي هي بيتا بلوس هنا غاما إكس على إكس موان زان بويسونس دو، هادي تعطيني زيرو لأنو الدرجة ديال الفوق صغر من الدرجة ديال التحت، دونك عدد على لانفيني هي زيرو. دونك ألفا بلوس بيتا نخليو هادي. غادي نعاودو نحسبو نفس القضية إكس فوا إف دو إكس، إكس طون فيغ بلوس لانفيني ولا بحال هاكا ولا بحال هاكا ليميت إكس طون فيغ بلوس لانفيني. دابا غادي ناخدو ليكسبرسيون الأولى وغادي نحسبو فيها لا ليميت كون إكس طون فيغ بلوس لانفيني. شنو كتساوي؟ ديال إكس فوا إف دو إكس، يعني غادي نضربو في إكس، كتبقى أكبر درجة ديال المقام كبر من الدرجة ديال البسط، إذا عندنا عدد على لانفيني هو زيرو، حيت أكبر درجة في المقام هي إكس على بويسونس تخوا. إكس على إكس على بويسونس تخوا هي واحد على إكس على بويسونس دو، لا ليميت ديالها هي زيرو، دونك لا ليميت كتساوي زيرو، ومن جهة أخرى كتساوي ألفا زائد بيتا. أنا شنو محتاج؟ محتاج بيتا، دونك بيتا كيساوي ناقص ألفا، و ألفا كيساوي واحد، دونك بيتا كيساوي ناقص واحد، هي نفس النتيجة اللي لقينا هنايا. ألوغ هادي اون دوزيام ميثود. هاد القضية هادي فاش كيبقى ليا ان كوفيسيون كنستعمل ليفالواسيون في ان بوان، يمكن لي نستعملها حتى فاش كيبقاو ليا دو كوفيسيون في اللخر، بقاو ليا جوج، يمكن لي نستعمل هاد لا ميثود هادي. فاش كيبقاو ليا جوج خاصني ناخد دو بوان، ناخد جوج لي بوان، مثلا ناخدو زيرو و الواحد، إلا كانو هادو ماشي دي بول، يعني نعاودو نحسبو اف دو زيرو ونحسبو اف دو واحد، ولا اف إيطوال ديال زيرو و اف إيطوال ديال واحد، بلي دوز اكسبرسيون. في الاخر غادي نحصلو على ان سيستيم نظمة فيها جوج ديال المجاهيل و جوج ديال المعادلات، ونحدو النظمة ساهلة فيها جوج المجاهيل راه ساهلة في لا سوليسيون ديالها. أولا يمكن ليا ناخد ليفالواسيون في ان بوان مثلا في الزيرو، وندير هاد القضية ديال إكس فوا إف دو إكس، نديرهم بجوج، حيت دائما أنا إلا بقاو ليا جوج لي كوفيسيون خاصني جوج ديال المعادلات،
دونك سوا ندير ليفالياسيون في 2 بوان اولا ندير ليفالياسيون في 1 بوان نعوض في نقطة ونستعمل هاد القضية ديال x فوا f دو x. ناخدو ان اوتر اكزامبل مثلا لا فراكسيون راسيونيل f de x égale à 1 sur x à la puissance 2 moins 1 le tout à la puissance 2. أول حاجة تلاحظو بلي البسط الدوغري ديالو صغر من المقام قطعا، إذا معندناش لا ديفيزيون أوكليديان ولا لا بارتي أونتيغ إي نول. الخطوة الثانية هي أننا نعملو لو دينوميناتور، يعني نكتبوه في لا فورم اللي كنحتاجوها باش يمكن لينا نطبقو لو تيوريم. ردو البال راه ممكتوبش في هاد لا فورم هادي حيت هنا عندي x على بويسونس 2، خاصو يكون عندي برودوي دي بولينوم دو دوغري 1. هنا ساهلة، يعني هاد x على بويسونس 2 موان 1 غنفرقها، هادي راها ايدونتيتي ريماركابل، متطابقة هامة. إذا غتبقى عندي واحد على x موان 1 فوا x بلوس 1، هاديك اللي لداخل كلشي هادشي أو كاري. شنو خاصني ندير دابا؟ مازال مكتبتهاش في لا فورم لأنا محتاج هاد الأس اثنان غنفرقها، تبقى عندي واحد على x موان 1 على بويسونس 2 فوا x بلوس 1 على بويسونس 2. دونك دابا مزيان بانو لي لي بول، عندنا دو بول لي هما 1 اي موان 1، وبان ليا لوغ دو مولتيبليسيتي دو شاك بول. دونك لاحظو بلي راه لا مولتيبليسيتي هي جوج بوغ لي دو بول. دونك دابخي لو تيوريم de la décomposition en éléments simples, عندي 4 ديال لي كوفيسيون. Pour le premier pôle عندنا la multiplicité هي جوج، كاينين جوج لي كوفيسيون، نفس الحاجة بالنسبة لو دوزيام pôle. Donc il existe alpha ولا A, B, C, D des complexes tels que f de x est égal à A sur x moins 1 plus B elle est x moins 1 à la puissance 2. Donc elle est pour le premier pôle. Pour le deuxième, maintenant, c'est sur x moins plus 1, x plus 1, plus d sur x plus 1 à la puissance 2. Donc d'abord نقلبو على A, B, C, D. أول حاجة أنا ما عنديش دي بول سامبل هنايا، كون كانوا عندي دي بول سامبل كنبدا بهم هما الأولين حيت هما أسهل حاجة. عندنا غير دي بول دوبل، شنو يمكن ليا نحدد يعني مباشرة؟ عندنا بي وعندنا دي، هادو ساهلين في الحساب. بي غادي نضرب اف دو اكس في اكس موان 1 على بويسونس 2، و دي غادي نضرب اف دو اكس في اكس بلوس 1 على بويسونس 2. دونك هادو ساهلين نبداو بيهم. دونك بي كيساوي اكس موان 1 على بويسونس 2 فوا اف دو اكس، اكس إيكالا اكس إيكالا 1 كتساوي. ناخدو ليكسبرسيون ديال اف نضربوها في اكس موان 1 او كاري غتبقى 1 سور اكس بلوس 1 على بويسونس 2 بور اكس إيكالا 1. دونك تبقى عندي واحد على واحد على بويسونس 2 هي واحد على 4. اشنو كيساوي لاخر اللي هو دي؟ دونك دي غادي نضرب في اكس بلوس 1 على بويسونس 2. دونك دي كاينه تحت منها x plus 1 à la puissance 2 fois f de x égale à. donc باش غادي نعوض x كنعوضو x بلا غاسين ديال هاد لو بولينوم هذا ديال المقام. هنا عندي x plus 1، شنو هي لا غاسين ديالها؟ هي موان 1 حيت هادي هي x موان 1. دونك x égale à موان 1. ردو البال في هاد القضية هادي يساوي. دونك إلا خدينا f de x وضربناها في x plus 1 أو كاري غتبقى واحد على x موان 1 أو كاري pour x égale à moins 1. تبقى واحد على واحد ناقص واحد، ناقص واحد ناقص واحد هي ناقص جوج، مع أس اثنان هي واحد على 4. دونك لقينا بي ولقينا دي، بقى لينا دابا أ وبقى لينا سي. اشنو غادي نديرو باش نحدو أ و سي؟ ميمكنش لي نستعمل لا ميثود العادية ديال أنني نضرب في x موان 1 باش نحدد أ ونضرب في x بلوس 1 باش نحدد سي، ميمكنش. ديجا شرحنا علاش. دايما يبقى ليا واحد المشكل ديال الزيرو في المقام. دونك شنو هي لا ميثود هنايا؟ على حساب ما شفنا لا ميثود ديال انني نعوضو ب اكس بواحد القيمه ما تكونش ان بول، مثلا هنا الزيرو، مثلا الزيرو ماشي ان بول نعوض به.
الطريقة الثانية هي أنني ندير إكس فوا إف دو إكس، إكس طونفيغ لانفيني. هادو هما جوج الحوايج لي شفنا لحد الساعة. نديرو هاد القضية هادي، نبداو بهاديك إكس فوا إف دو إكس. ألوغ إكس فوا إف دو إكس شنو كتساوي؟ لا ليميت كون إكس طونفيغ بلوس لانفيني. من جهة غادي نجي لهنايا ونضرب إف دو إكس في إكس، كيبقى أكبر درجة ديال المقام كبر بزاف من أكبر درجة ديال البسط اللي هي إكس، دونك هنا ليميت هي زيرو. من جهة أخرى شنو كتساوي؟ نجي لهاد ليكسبرسيون هادي اللي فيها لي كوفيسيون ونضرب في إكس. عندنا أ في إكس على إكس موان زان تبقى ليا أ، حيت أكبر درجة الفوقية أ إكس، أكبر درجة لتحت هي إكس، أ إكس على إكس بقات أ. بالنسبة للثانية بي على إكس موان زان على بويسونس دو، أكبر درجة ديال المقام هي جوج، أكبر درجة ديال البسط هي واحد، دونك لا ليميت هي زيرو. بلوس سي إكس على إكس بلوس أن، يعني سي إكس على إكس يعني سي بلوس دي على إكس بلوس أن على بويسونس دو. فاش غنضربها في إكس نفس الحاجة بالنسبة لبي ولا فحال بي تبقى ليا زيرو. دونك المعادلة اللي حصلت عليها من هنايا أ زائد سي كيساوي زيرو. احتفظ بهادي. عندي جوج المجاهيل هنا، خاصني إيكواسيون أخرى اللي يكونوا فيها هاد جوج المجاهيل هادو باش يمكن ليا نحددهم. دونك ضروري خاصني اون اوتر إيكواسيون. شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نعوض بواحد القيمة مثلا بالزيرو، نحسبو اف دو زيرو. شنو كتساوي اف دو زيرو؟ من ليكسبرسيون الأولى من هادي واحد على واحد تبقى عندي واحد. من ليكسبرسيون الثانية اللي فيها لي كوفيسيون غتبقى عندي أ على ناقص واحد هي ناقص أ زائد بي نعوضو بزيرو زائد سي زائد دي. دونك هي هاديك أ زائد بي زائد سي زائد دي. بالنسبة للبي و دي عندنا ألوغ بي هو بي و دي بجوج بيهم واحد على ربعة. دونك شنو هي ليكواسيون الثانية؟ ناقص أ زائد سي كتساوي، دونك ناقص أ زائد سي عندنا واحد ناقص واحد على ربعة ناقص واحد على ربعة هي واحد على جوج. هادي ليكواسيون الثانية. إذا نلاحظو بلي هاديك لا ميثود ديال أنك تعوض بقيمة زائد أنك دير إكس فوا إف دو إكس إكس طونفيغ لانفيني يمكن ليا نستعملها حتى هي إلا بقاو ليا في اللخر جوج لي كوفيسيون ماشي مشكل. بقاو ليا جوج لي كوفيسيون يمكن نستعملها. علاش؟ حيت كنحصل على نظمة من الدرجة الأولى بمجهولين، ان سيستيم ا دو زيكواسيون اي دو انكونو. وهذا ان سيستيم لي ساهل، أنا نتفادى غير ان سيستيم لي فيه تخوا زيكواسيون. إلا بقاو ليا تخوا زانكونو ما نستعملش هاد لا ميثود، ممنوعة. ممكنة ولكن ميمكنش لي نستعملها لأنها غتضيع ليا بزاف د الوقت، حيت لو سيستيم غادي يكون فيه ثلاثة ديال المعادلات. هادشي أصلا غتكونو مازال ما شفتوش، حيت هاد لي سيستيم لي فيهم كتر من جوج لي زيكواسيون غتشوفهم حتى توصلوا لي ماتريس اولا لو بيفو دو غوس. دونك منفوتش انا ما نستعمل هاد لا ميثود هادي الا لا بقاو ليا جوج لي كوفيسيون اولا واحد. هنا شنو درت اكس فوا اف دو اكس اكس طونفيغ لانفيني وخديت قيمة ديال اكس. كان بإمكاني ناخد جوج القيم ديال اكس، يعني هادي ديال اكس فوا اف دو اكس يمكن لي نعوضها بالتعويض يعني بليفاليواسيون في ان بوان. هنا خدينا في الأول خدينا هنا الزيرو، يمكن ليا ناخد مثلا جوج إكس إيكال دو، نتفادى لي بول بطبيعة الحال باش ميكونش عندي زيرو في المقام. يعني هادي يمكن لي نعوضها بليفاليواسيون في ان اوتر بوان، وغادي نحصل في اللخر على ان سيستيم لي فيه جوج لي زيكواسيون. الوغ هاد لو سيستيم هذا ساهل بزاف. أ زائد سي إيكال زيرو ناقص أ زائد سي إيكال ان دومي. يمكن ليا مثلا نجمعهم ولا ناخد واحد فيهم من وحدة ونعاود في اللاخر، تبقى عندي أ إيكال موان سي، نعوض هنايا تبقى موان سي أولا سي بلوس سي هي جوج سي إيكال واحد على ربعة، يعني إيكال واحد على جوج عفوا ان دومي. دونك تبقى عندي سي إيكال أن سور كاتر. وبالنسبة لأ
كيساوي ناقص واحد على ربعة.